يقول: على التوقيت فارقني ووصل مع فارق التوقيت. جميل. وصل مع فارق الإحساس ما بيني وما بينه، رمى وجهه على روح الغياب وشفته ونشيت ونشت كل أحلامي تصافح راحتي بهنا. في عيني دمعتين أغراب شافوا في قدومه بيت خذاهم دون ما أشعر حضنهم في وطن عينه. يا سلام. جلس في كل أجواء المكان وسولف وأصغيت وردد أغنية من نظرتين وعادت سنينه. عساك بخير، لا ما نعم، فاجأني وكذا رديت. سؤال قديم مدري عن إجاباته وعناوينه، رفع صوته بدفء الصمت شفت أنفاسه وفزيت ولوح راسه وفاحت أحاسيسي رياحينا. وحدثني عن العرس الحزين وقال لي عانيت، شرح لي كل شرايين العذاب اللي في شرايينه، وحدثته عن الباقي من أنفاسي وكم هزيت مشاعر شعر تذبح الحروف إذا كتب وينه. بكيت وطاحت دموعي على خدينه ومشيت دموعي من على وجه يسيل النور في جبينه. حضنا بعضنا خلف المذاهب والأصل والصيت، زرع قلبه على قلبي ونبت طيني على طينه. على التوقيت عانقني ورحل مع فارق التوقيت. رحل مع فارق الإحساس ما بيني وما بينه. يا سلام، صح الله لسانك. صح بدنك، صح بدنك يا مازن.